سلام سلام، مرحبا بالجميع. وشكون كيما انا؟ ما كاش حاجة تفرحني، ما كاش حاجة تخليني ننسى الدنيا واللي فيها كيما المشتريات، كيما هادوما الحاجات اللي vraiment ما فيهمش يعني حاجة كبيرة، mais بصح والله العلي العظيم غير فرحوني. اول حاجة نبدا بها كنت نحيتها من طريق هي الطابليه تاع دراري. هادوما كنت شريت لولادي، شريت للكبير وشريت للصغير. اما في printemps vraiment ما لقيت حاجة عجبتني. طبليه تاع دراري تاع بنات كاينين ملاح، بصح تاع ذكورا non ما عجبونيش. alors شريت en face ال Printemps تاع المحمدية، كاين تماك واحد يبيع حوايج دراري يبيعهم. alors واش شرينا Printemps وشرينا من حانوت واحد اخر راح نقول لكم عليه، واحد الحانوت شحال هايل. alors من Printemps كنت شريت هادوما كانوا خاصيني les cintres، وكنت شريت تاني هديه تاع هادي شريتها لل service تاع لاتاي، قلت نزيدها زيادة فيه. وهاد المقيله تاع بلاستيك قلت نسيها، لا عجبتني vraiment نروح نعاود نشري واحدة اخرى. باش نقول لكم ولا غير الاستعمالات تاعها راح تشوفوهم معايا هايلين. وهديه تاع كي نكون نطيب ولا نحط عليها les louches ولا. هنا كنت شريت un peu de tout، شريت بزاف تاع كلشي في Printemps côté vaisselle فيه بزاف حاجات. شريت هاد النشاف surtout في salle de bain، donc مازال ما كملتش les travaux تاوعي et tout جا والزرزاق تاع الوضوء الاخر نشاف شباب هكا ما شحال نستعملو للتسياق. وهاد الصابونات البنات شحال هايلين، صابون نغسلو به يدينا و même temps مليح، يعجبني يشد بزاف. وهاد الفازلين شتوها كامل. وهذه تاني سكريه زدتها ال service هذاك تاع لاتاي. هادي شديت la même couleur في ال doré هكذايا باش نقدر نزيد لها مغرفه تاع الحطب. عندي مغرفه كبيرة تاع الحطب قلت نزيدها هكايا، وال service تاعي يكونوا les sous-tasses تاعو بالحطب بومبو وهكذا نكون يعني كملت service كامل. alors شوفوا هذوك السليلات ال violet اللي كنت شريتهم قبيلة، شريتهم ليا انا البيرو ديالي باش ندير كتابات تاوعي وندير ستيلوات et tout. شريت هذاك بشيت هذاك، شريت المبوط on sait jamais، و surtout pas هديه شيفونه الكوزينة بزاف هايلة، هادي نحك بها حاجات هكا ولا. هذا تاني le plateau mauve شريتو الاوراق et tout، حاجة كتابات اللي يكونوا جايين بالطول. وهديه شريتها باسينه الماعن الكوزينة هكذا باش كي نكمل بها نطويها ونحطها من بعدها على ال potager. وانا تاني كنت شريت هاد les tapis، انا قلت لكم مع الزرزيق و les travaux ما يحبوش يخلصوا. alors هذا واش راح يسلكني، هادو ما تاع البلاستيك ما يشدوش التزرزيق vraiment، وتخرجيهم في دقيقتهم ينشفوا. هكذا شريت هادو باش نقسمهم ما بين تواليت و الدوش و l'évier هكذايا. وهدايا déjà اللي كان معايا في القناة الاولى على بالكم بلي انا هذا نحبو بزاف ومجرباته على بزاف حاجات، و surtout pas دوكا la cuisine لازم لها حاجة كيما هادية، لازم هدايا دوكا كي نكون قاعدة نعاود نحطو كامل في les éléments ونلصقو، هو يتلصق وما يتحرق وما يصرالو والو حتى تحبي انتي تنحيه. يعني كنت جربته من قبل في داري القديمة روعه. هاد l'assiette الكبيرة قلت نحط فيها، تحطي فيها دجاج salade et tout، تحطي فيها كلش ترفد ما شاء الله. هادي en plastique، le prix تاعها je pense que قيله 35000 ولا. هاد ال frottoir الطويل وهاديه انا كانت قالت لي عليها ماما من قبل، قلت نسيها. انا ما هادي ما نكذبش عليكم شريتها لل salle de bain و هايلة يعني vraiment 5000 دير برك. وهدايا tasse تاع بومبو ولا غرفيه ولا هي سكريه، انا راح نديرها ان شاء الله للملح هكذايا، تجي غير صغيرة قدامي قدام هذيك تاع les épices تاعي تجي bien. surtout عندي هكا المهراز هذاك يعني راح تجي assortie. هادو lingettes تاعك وين نخرجوا نشري lingettes. وهدايا تاني شريتو انا ماشي على جال الماء وبرك، شريتو باش ندير فيه ال détox تاعي. دوكا معايا مات الخدمة et tout، على بالي ما نقدرش كل يوم نوض الصباح نوجد le détox، alors نوجدهم des cubettes هكايا des cubes نجبدهم facilement وفي الماء يذوبولي. وهادي انا كل ما printemps profiter نجيب هادوما اللي فات، هادوما هايلين مساسك وتاع واسمو هذاك تاع congélation et tout، toujours نشريهم من عندهم. ما باش le produit تاعهم يعجبني في هذا ما في حاجة تاع نقا et tout، ولا يعجبوني بزاف les produits تاعهم. هنا واش كاين، هنا واش كاين، والله يا البنات غير هاد التفاتف برك شوية شوية شوية. Alors toujours lingettes، انا ن profiter كي نخرج هكا ال marché ولا نحب نشري lingettes زياده. هادي même علاش شريتها وعلاش وكيفاش وقتاش، ما تسقسونيش، ما باش علاش. coton-tige هادي تشحيحه لدراري هكا صغيره، قلت نزيدها لهم توال مع le thème تاع la chambre تاعهم، عجبتني تاني 5000 هكذايا صغيره. هذه اميره العرب انا نلقاها غير في Printemps، ما نلقاهاش ailleurs. وهاد الخطرة قريت هذه حسبت لي ميكسا، كي جبتها للدار قريتها ماكسي. لا، التجارة تطورت. Alors هادو ما lingettes صغيورين شريتهم باش ال premier jour نحط لهم في الطابليه تاعهم، ما بالكم شحال يفرحوا بهاد الحفايس. هذا تاني البنات كنت جربته ورحت على جالو، ما نكذبش عليكم، على جالو على جال واحد الحاجة صغيرة تاني تاع على بالي ما نلقاهمش ailleurs. Brosse à dents شريتها la cuisine. وهذه تاني ماكسي هديه شريتها crème hydratante للدراري. وهدايا مسواك، هذه تاني كار فليكس كار راهي شوية ناقصه برا. وهذا فينوس تاع رجال، جيت نفتح القرعة عشيت توشيتها برك تحلت كامل. Alors نحطها côté هكا شي كيف سلكت كامل، ما صرا لا والو، جات للدار تحلت، معليش. هنايا واقيلا نكونو كملنا. هذا واش قعد لي، هادو brosses à dents ليا والدراري كان عندهم et tout، زدت لهم غير dentifrice. وهذا هو اللي قلت لكم والله غير شقيت على جالو، هذا baume à lèvres، c'est presque شغل beurre cacao شغل، mais بصح يعطي واحد la couleur وواحد l'hydratation les lèvres بزاف هايلة. شوفوا تقعد هكا في حميمره هكايا، en même temps تقدروا même ديروه في les joues تاعكم، يعني ما يديرش l'allergie في la peau. وهذاك الحانوت اللي قلت لكم البنات راهو جاي في Printemps، مور Printemps تاع محمديه، راهي تبيع واحد الحفايس واحد les articles. انا vraiment ما كنتش واجدة باش نشري، شريت هادو التفتوفات من عندها، mais بصح والله غير شوفوا عندها واحد le choix. كيما هاد المبخره شريتها je pense que 100,000 واقيلا ولا 90,000 هكا، 100,000 ولا 90,000، 90,000 هاو ال prix تاعها يبان منا. شريتها باش نزيد نمشيها مع هذاك ال dateur تاع جاي blanc بال doré، فيها blanc بال doré، فيها noir بال doré. Les prix تاعها تاني بزاف شابين، عندها واحد les articles ما عندي ما نقول لكم. كي تروحوا ال Printemps غير تسقسوا عليها، راهي جاية مور ال cosmétique ومور وقدام سيا. هذه la tablier تاني شريتها غير ب 50,000 وشابه qualité بزاف شابه. وشريت هاد les louches شريتهم من عندها. شريت انا ما كانوش عندي les louches من قبل، عندي هادوك تاع سيليكون ولا تاع بلاستيك ولا. هاد الخطرة قلت هادوما نشريهم تاع inox وهايلين هايلين هايلين بزاف هايلين. Alors كنت شريت هادوما ثلاثة اللي سحقيتهم و 25,000 الوحده، قلت نروح نكمل الاخرين، عندها environ واحد 11 pièces عندها. شريت هاد les 3 بعدك نكمل les pièces الاخرين. هذه تاني تاع شمع، عندي واحد l'idée حبيت نديرها في واحد le support هكا تاع زوج قلوبه. قلت alors شريت له هذا، كي لقيت هدايا قلت والله مرة عطية اليوم يديروا غير 35,000. قلت لكم شوفوا الحاجات اللي عندها les prix vraiment raisonnables، عجبوني les prix تاعها par rapport راني نقول لكم بينتركس عندها يعني حاجات بزاف شابين بزاف شابين. انا كون هنا وصلت معكم نهاية la vidéo، ديروا لنا هذاك ال j'aime وديروا لنا اشتراك وديروا لنا commentaire.